السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي ندير لكم ان اكزامبل كيفاش تكسبورتي لي دوني تاعك اكسل لاكسس. كيما هنايا نحلو الفيشي تاعك اكسل، يمكن يكون هكا لي دوني تاعكم كيما هاك، يعني ان بتي اكزامبل. فيرمي الفيشي تاعنا دروك نمشيو لاكسس باش نكسبورتيو باش نامبورتيو لي دوني تاعنا. تمشي لدوني اكسترن، تختار اكسل ومنا دير باركورير وتختار لو فيشي تاعك اوفرير، بعديها دير اوكي، وهنايا تختار لا فوين تاعك، دير سويفون. هنا كاين هادو لي زوبسيون يمكن تستحاجوهم، كيما هنا تختار التيب دو دوني وكاع دير تاكس نيميريك، سويفون سويفون. من بعد كي تكملوا كاع مع هاد الاختيارات ديروا ترميني فارمي. هذه هي لا باز دي دوني تاعنا، كانت اكسل رجعناها اكسس. فارميو لا باز دي دوني تاعنا اكسس ونمشيو للدالفي باش كونيكتيو لا باز دي دوني. باش تكونيكتي لا باز دي دوني روح لونغل ادو وخصك ادو كونيكسيون و ادو تيبل. تمشي لادو كونيكسيون، دوبل كليك، تصر كليكي على بيلد، بعدها تمشي مايكروسوفت اوفيس 12 اكسس، دير سويفون. لا سورس دو دوني دير يعني الفيشي نتاعك باش لا سورس دو دوني. هنايا نمشيو لو فيشي، نديرو بروبريتي امبلاسمون، نديرو له كوبيي، نسيليكسيونيوه نديرو له كوبيي، كوليوه في سورس دو دوني. بعديها يبقى لك لو نون دو باز دو دوني، دير سلاش ومن بعديها تكتب الاسم تاع لا باز دو دوني. انا نديها منا باش ما ديوها منا خير باش ما تغلطوش. كوبيي، نرجعو للدالفي، كولي. من بعدها هنايا مود باس فيد. هنا الا كان عندكم مود باس تكتبوا لنا مود باس، ما عندكمش تكوشي مود باس فيد. بعدها ديرو تيستي لا كونيكسيون، تيست دي كونيكسيون ريوسي، معناتها كلشي راه بيان. الا دار لكم ايرور هنايا في لو نون وفي الشوما تاع لا باز دو دوني راكم غالطين، عاودوا من جديد، عاود سيو ديروا تيست لا كونيكسيون، تيستي لا كونيكسيون. بعدها تمشي بروبريتي افونسي، تختار ريد رايت، معناتها تقرا وتكتب، تسمى تموديفي لا باز، تنجم تموديفي لا باز دو دون تاعك. بعدها دير اوكي، بعدها فهاد لا فينات راهو دير اوكي. تمشي لي بروبريتي هنايا خاصك هادي كيب لوجين برومبت ديرها فولس باش ماشي شاك فوا يدوموندي لك نو اوتيليزاتور مود باس. وهنايا كونيكتد ديرها ترو باش تاكتيفي لا باز دو دوني. كي نكملو مع هادي نمشيو لادو تيبل باش تاكتيفي لا طابل نتاعك. هنا كونيكتينا لا باز دو دوني كومبلي، وهنايا لي طابل هنا تمشي ل كونيكسيون، تختار لا باز دو دوني تاعك، هادو كونيكسيون 1، هادي السمية تاع هذا. بعدها تمشي تيبل نيم حنا سمينا لا طابل في 1. بعدها دير اكتيفي ترو باش تاكتيفيها. كي دير هادو كلش دوبل كليك على ادو تيبل 1، من بعد تخرج لك اون فيناتر، كليك دروات ادد ال فيلد، بعدها يخرج لك انا لي شون. هاد لي شون يمكن جوست سيليكسيوني وتيري في الانترفاس يخرجوا لك. بعدها اوتوماتيكمون يخرج لك هاد لو موديل داتا سورس 1. هذا يمكن تكونيكتيه مانيوالمون، مي ما
نستحاجوش في هذا الفيديو. كي باش تافيشي لي دوني تاعك تمشي لداتا كنترول. داتا كنترول تختار دي بي جريد دي بي نافيغيشن، ومن دي بي جريد تمشي جست سورس داتا سورس يعني هادي مكونيكتيه مع هادي، ولا طاب مكونيكتيه مع لا باز دو دوني. عاود هنا دي بي نافيغيشن كيف داتا سورس بعدها كي نكملو هاد ليكزامبل نديرو sauvegarder le projet, save project as, enregistrer عاود enregistrer، بعدها نديرو compilation run. هاو ليكزامبل نتاعنا، هادي لا باز دو دوني تاعنا. هنا تنجم تطلع تهود موديفي اجوتي. هذا جست ان بتين اكزامبل، ومن بعد هاديك ندير لكم اون اوتر فيديو باش ديفلوبي الانترفاس ولا باز دو دوني تاعك تما بلو ديتايي. ان شاء الله تكون هذا الفيديو ساعدتكم، و ان شاء الله ما تبخلوش علينا بابوني.